في حضرة الكلمة تتفتح نوافذ الروح ويصبح الشعر جسرا يصل بين الذاكرة والوجدان. نلتقي بكم في هذه الأمسية الأدبية لنحتفي معا بتجربة شعرية نابضة تشهد على فرادة الصوت وعمق الرؤية مع الشاعر الأستاذ صفوان البحري الذي يحمل إلينا عوالمها الخاصة عبر 3 محطات شعرية مميزة: صليل الحروف، مسرح الابتسامة، صفوانيات. فعالية اليوم تجمع بين توقيع دواوينها الشعرية وقراءة مختارات من نصوصها في احتفاء بالكلمة التي تضيء الحكمة وتمنح اللغة أجنحة من شعور وبيان. نرحب بالشاعر الكبير صفوان البحري وبجميع الحضور الكريم، رايدين لكم أمسية ممتعة تحلق فيها الأرواح مع الشعر في فضاء الجمال والإبداع ومع شاعرنا القدير. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيد البلغاء نبي الهدى والضياء، وبعد. والد العزيز عبد الملك البحريني، الحضور الكرام، نخبة الأدباء وصفوة الأساتذة ورفقة العاشقين للحق، سلام ينساب إليكم من عمق الوجدان كما ينساب الغدير من أحضان الروح، يحمل معه عطر الشرق وأشواق المهاجر. ها أنا أقف بين أيديكم بعد أعوام شدتني فيها المنافي بيد وشدني عنها الحنين بيد أخرى. لكن هو الشعر دليلي والكلمة جناحي والكتاب زاد رحلتي. ما كنت يوما أظن أن الغربة على قسوتها ستمهد لي طريقا إلى مثل هذا المقام، حيث تتلاقى الأرواح على ضفاف اللغة وتتصافح القلوب تحت راية المعنى. حملت معي من مرافئ الروح 3 دواوين هي بعض عمري وشيء من دمي: مصرع الابتسامة وفيها أنفاس الغزل العذري ودمعات العتاب وارتعاشات القلوب ساعة اللقاء والفراق، وزفرات الشوق والحنين، وصليل الحروف ميدان تتجاوز فيه المناجاة الدينية والنبرة الوطنية، وصرخات تهتف في وجوه الغفلة أن انهضي يا أمة البيان. ثم صفوانيات، ديوان تترامى فيه أطياف المدح وأنير الغربة وظلال الأطلال وتغسل باليمن الذي يسكن قلبي كما يسكن الضوء قلوب النوافذ. كتبت هذه الصفحات بمداد خلط من الحبر والحنين، وسقيتها من دموعي حين ضاق الصدر بالشجو والأنين، فصارت أجنحة تحلق بي كلما ثقلت الأرض. واليوم أضعها بين أيديكم في أول معرض يمني للكتاب على هذه الأرض البعيدة، شاهدا على أن الكلمة إذا صدقت كسرت قيود المسافة، وأن الثقافة العربية ما زالت قادرة على أن تنبت زهرها في تربة الغربة. أيها الأحبة، إن هذا المعرض ليس مجرد مناسبة للأرض والبيت، بل عيد للحرف وملتقى للذاكرة والهوية، وجسر يعيد إلينا يقينا بأن أوطاننا لا تموت ما دام فينا حرف يكتب وصوت يتلى ونفس يتوب إلى الجمال. فشكرا للقائمين على هذا العرس الثقافي الذين بذلوا جهدا ليصنعوا من الحرف عيدا ومن اللقاء عيدا آخر. وشكرا لكم أنتم لأنكم تمنحون القصيدة حياة أوسع من أوراقها. ها أنا ذا أتهيأ أن أقرأ بين أيديكم شيئا من نبضي وأوقع دواوين 3 لا كداع يسعى لرب، بل كصاحب ود يودع صفحاته سرا لعلها تجد في قلوبكم صدى وفي ذاكرتكم ظلا وفي غربتكم نافذة تطل على وطن أبهى. إلى وطن الغالي نحمل لك كل الحب ونشاركك الجراح. أقول في هذه القصيدة التي هي تحت عنوان على أعتاب وطن: بفيض دمي وأوردتي يظل هواك للأبد، ويبقى الود متصلا كوصل أناملي بيدي. أرى مدار حجية فماذا حل يا بلدي؟ ثراك يضج من ألم ووجهك باء بالكبد،
وفي الوجدان أسئلة تشب النار في كبدي. فما لبنيك ما صنعوا؟ أما بالقوم من رشدي؟ عليك قست خناجرهم تمزق لحمة الجسد، وحول حماك ألف يد تغل الفجر بالمسد، وفي الإعصار مركبنا ولا يقوى على الزبد. لقد قاسيت يا وطني أسا ما مر في خلدي، شتات القوم أرقني فلم أركن إلى أحد، فوجه المجد منتقع وليلك مبهم الأمد، ويشكو الحق من صمم وعين العدل من رمد، وتقف الناس أودية وما غيرت معتقدي. أرى للبغي أدرعة تزيد الوقت بالمدد، وكف القهر يخنق من يريد فداك بالولد، فأيام الملا دول فلذ بالصبر والجلد، فجنح الليل مرتحل تبدده شموس غدي، ونصرك لاح بارده بإذن الواحد الأحد. من الأقوال المشتهرة: هناك أقوام علموا أن الوطن غالي فباعوه، فتبا لهم ولموت الضمائر. قصيدة أبيات بعنوان صرخة في المواد: نادي الضمائر ألقي بالألواح، هيهات تنهض ثلة الأشباح، قوم تغرك بالجمال جسومهم لكنها مسلوبة الأرواح، فاضرب بشعرك في المواد فهل ترى ميتا سيشكو من أليم جراحي، فالنار تخبو في غياب وقودها مهما تمادت قوة القداح. نعم أحبتي، قد يظن البعض أننا نتنعم في هذه البلاد ولا نشكو من هم أو غم، ويخفى عليهم قهرنا على ما يجري لموطننا الحبيب. نحزن على وطن آذاه أبناؤه قبل غيرهم، فأقول في هذه القصيدة التي بعنوان ما بين قهر واكتئاب: ما بين قهر واكتئاب وطن يغاسي بعض ما بي، يغتات من صور المآسي ويعيش أصناف العذاب، أيامه نايات حزن ودجاه حشرجة الرباب، وعلى الرصيف يبيت قصرا متلحفا دثر الخراب، لهفي عليه وكيف يرفو وبنوه في لجج احتراب، لا ينصتون لصوت رشد حمق العقول بلا صواب، وعلى المرافئ ألف لص وعلى الثرى ألف مراب، وجراحه أضحت فناء تلهو بها زمر الذباب، فتراه في البيداء ملقا ما بين أنياب الذئاب، وهواجس للسلم تخبو من خلف أروقة الضباب، وورى الكواليس ارتهان تخفيه أقبية المحاب، من ذا يعاتب؟ ويح قومي سئم العتاب من العتاب، غاب القميص وألف بشرى نحرت بسكين التصابي. حقيقة ولكنها حقيقة مرة، لو أمطرت أجوارنا حرية وغدا التحرر وابلا هطالا، لرأيت من بين الجموع حثالة في كل ذل يبتغون ظلالا. أحبتي، لن يخرج وطننا الحبيب من هذا الضياع إلا أبناء الوطن، ولا داعي للعتاب أو لعتاب الآخرين، وسنعيد اليمن سعيدا من جديد بإذن الله. أقول مخاطبا وطني الغالي: كف العتاب وهل يجدي بهم عتبوا، وانفض يديك لعون فيه قد كذبوا، نخب الخيانات في الأرجاء مترعة، وفوق أشلائنا من كأسها شربوا، لم يرجعوا بقميص كاذب ودم، بل أسلموك لذكر الغاب وانسحبوا، وأودعوك بقعر الجب
وابتدعوا من الروايات ما يندى لها العجب، لا دلو ثم ولا سيارة عبرت، ما ثار في دمهم دين ولا نسب، البئر والليل والأكوان في ظلم، وأنت وحدك في الهيجاء تنتحب، والسهم نحوك من يمناك منطلق، وفيك منك ضرام النار والحطب. البئر والليل والأكوان في ظلم، وأنت وحدك في الهيجاء تنتحب، والسهم نحوك من يمناك منطلق، وفيك منك ضرام النار والحطب. 7 بل 10 عجاف، ونار البغي ما فتئت، تصليك فتنتها الهوجا، وتلتهب ترنو لنصرة أشباه الرجال، وما في القوم من شمل يرجى ويرتقب. الناصرين وقد أخفوا سواعهم، هم لاستلابك لا للعون قد وثبوا، والراكضين وراء الوهم في صمت، يا ممسك الريح قد أودى بك النصب، فانهض فديك إلى العلياء يا وطنا، أبناؤه للعلا والعز تنتسب. حدث بغاة العدا عنا، فإن بنا دم الحماسة في الأعماق يلتهب، وأن منا بني القعقاع قد وردوا أرض الوغى حمما بالموت تنسكب، وأننا القوم يزهو من عراقتنا فخر، يسطره قحطان أو كلب. غدا تزول بشمس النصر عتمتنا، وتستهل بغيث الفرحة السحب، ونستعيد إلى أحضاننا يمنا، أفياؤه بنقوش العز تقتضب. نعم، نحن في بلاد الغربة، وما منا إلا من فارق بلده وخلانه وأصحابه، ولكن أن يطول الفراق هذا ما لم يكن في الحسبان. أقول في قصيدة عنونتها في الضفة الأخرى: ما كنت أحسبني يوما أجافيها، أو أن أشط بعيدا عن مرافيها، ما كنت أحسب أن البعد يذبحني شوقا، ولا أملا بالوصل أوفيها. الشعر في أرق الذكرى له شجل، وللحروف نحيب في قوافيها، والقلب في ظمأ والعين في أرق، والروح في وله شوقا تناجيها. تار الفؤاد إلى سكنى مرابعها، وللنسيم إذا هبت سوافيها، وللصباح إذا ما هل مبتهجا تكسو ابتسامته الوسنى مراعيها، وللمساء إذا أنسامه همست تهدهد الشجن المضنى أغانيها. يا طائر الشوق طربي فوق قيلتنا، وانثر حنيني على مجرى سواقيها، وخذ كقطر الندى روحا لعاشقها، بالود ضمته من أعلى روابيها، بلغ سلامي كماء الغيث منهمرا لمن محبتهم في القلب أخفيها، أخبرهم سلفا أني هنا جسد كرها سأحيا وقلبي ساكن فيها. وكما أننا نندب غربة الوطن، فهناك من يندب غياب الحبيب وبعثرة الغياب، فإلى قصيدة بعنوان بعثرة الغياب. كل المرادع في غيابك مغفرة، وبنات فكري في السطور مبعثرة، وفم القوافي في دعاتك صامت، فالشعر في غير الحبيبة ثرثرة. سكت اليراع عن الغرام وقد رأى حزن المداد ثوى بجوف المحبرة. أخطأت حقا إذ ظننت بأنني سأعيش بعدك في ليال مقمرة، فالليل أضحى من أنيني جازعا قد مل شخصا بالمدامع يسهر. لم يبق شيء يستصاب حبيبتي، لا الماء عذب لا الورود معطرة، لا النوم يحلو فالسهاد مخيم وله سيوف فوق جفني مشهرة، والقلب يعجز أن ينظم نبضه
قد بات يفقد مذ رحلت السيطرة، والهان يشكو من فراقك حرقة، وله حنين في الضلوع وزمجرة. إن كان قلبك قد مضى وخسرته، لم يبق شيء في الحياة لأخسره. سأدس سما في فؤادي ناقعا، وله سأجعل جوف صدري مقبرا. لا بأس أن ندخل في الغزل وأن نلطف الأجواء قليلا. رفقا فديتك بالفؤاد المرهف، رفقا فديتك بالفؤاد المرهف، وامشي الهوينا إن حسنك متلفي. يا ساحر الطرف الكحيل إلى متى ترمي سهامك صوب قلب مدنف؟ ذاك الدلال مع الجمال محبب، لكن موتي بات رهن تشوفي. قالوا الحبيب أتى فؤادك مسعفا، أنا أطيب وقاتلي هو مسعفي. قالوا الحبيب أتى فؤادك مسعفا، أنا أطيب وقاتلي هو مسعفي. الله يا لغة الدلال تمهلي، إن قلت فيك ملاحم لم أسرفي. قد كنت أنظم بالحروف قلائدا، واليوم تاهت في وصوفك أحرفي. أهفو إليك لأستريح ولا أرى نار اشتياقي في الحنايا تنطفي. صبي علي من الدلال مناهلا أنى لقلبي من دلالك يكتفي. لله صوت كالربابة رقة، ورنيم ثغر بالفصاحة مترفي. صور البيان تحار في أوصافها، وفم القصائد إن تغنى لن يفي. ليلى وعزة والبثينة، ليلى وعزة والبثينة عندها مثل الجواري بعد طول تكلف. ريحانة يهوى الأريج لشمها، ولوصفها أحلى الجواهر تحتفي. وضاءة لولاها نور جبينها، أوحى لشمس الصبح فلتتوقفي. ورقيقة قد رق ملمس كفها، ليس الحرير إذا لمست بألطف. حسناء لو رأت البدور جمالها خجلا، على كبد السماء ستختفي. ميساء تربطها الغصون إذا امتنت، ووراء خطوتها النسائم تختفي. هيفاء تنشقها الرياح وترتمي، لتلف منحرها الأنيق كمعطف. للشمس صبح في مباسم ثغرها، وعلى الخدود أزاهر لم تقطع في هيهات أروى من مناهل ثغرها. لو صب دهرا لست منها أكتفي، هي لوحة حار الجمال أمامها، معزوفة بزماننا لم تعزفي. يا مكثرا هذا العتاب ولائمي، إن قلت زورا في الحبيبة عنفي. لو زار قاضي الحسن طيف خيالها، ألقى الطريق مقصرا لم ينصفي. فهي التي لو أن حسن نسائنا قد حل في أخرى كحسن يوسف، ما فاقها حسنا وخار أمامها. مستسلما من هول ذاك الموقف، هي غادة الأحلى مليكة خافقي. وكحسنها دنيا الهوى لم تعرفي، ستظل أنفاس التي أحيا بها. والنبض في جوف الفؤاد المرهف، هي عشقي الأسمى وقبلة خافقي. في حبها أعمنت عمق تصوفي، لو غيروني في الجنان رفيقة، لا غيرها قلبي المتيم يسكن. أحيانا يقف القلب مع المحبوب ضد صاحبه، وما ذاك إلا لأنه قد غوى في عشق من يهوى. لهذا كانت هذه القصيدة بعنوان لأسألك. شوقا أتيت لأسألك يا من شغافي قد ملك، ماذا صنعت بعاشق في رمشك الغافي هلك؟ أسمعت نبض فؤاده بالشعر لما كللك؟
غناك عشقا في الحروف على القصائد رتلك، كم كان يسبح بالوداد إليك يا أنقى ملك، ويذوب من خديك إن مر النسيم وأخجلك، ويغار من كحل إذا لمس الجفون وكحلك، ويهيم فيك ولم يخف في أي درب قد سلك، ما مر طيفك مرة إلا ترنم هيت لك، ومضى يردد مغرما سبحانه من كملك، أسقيتني كأس الهوى وسألتني ما أكملك، وتركتني أشكو النوى ظمآن أرجو من هلك، عاتبت قلبي إذ غوى وبكل حب دللك، وهمست خلك ظالم فيقول بل ما أعدلك، فارفق بصب مكنف بحنانه قد زملك، وله فؤاد عاشق ترك الحسان وأمل. نعم أحبتي، أغار وتغارون، ولكن أن تبلغ الغيرة أو أن تبلغ الغيرة هذا الغيرة فذلك ما لا يكون. أقول في قصيدة بعنوان أغار عليك: أغار عليك من أطراف كف إذا لمست على خديك وردا، ومن عطر على عنق تهادى، وجوهرة غدت في الجيد عقدا. أغار عليك منك ومن فؤادي ومن ثوب كسى خصرا وقدا، أغار عليك من أنفاس صدر ومن ريق ملا شفتيك شهدا، أغار عليك من خصلات شعر إذا سقطت على كتفيك عمدا، ومن كل المسام أغار حقا وأقرب حينما تمشين وردا، أغار عليك لم يبلغ غيور كغيرة قلبي الولهان حتى. وعلى الجانب الآخر تنفجر غيرة هي وتقول: اجعل شعورك لي فقط كل الحروف مع النقط، إن سبت شعرا يا أنا فاجعل محبتنا نمط، تلك فواصل نبضنا مد الأخير كذا الوسط، وامرح بمعجم عشقنا ضع تحت لفظ الود خطر، والسجع والإطناب لا تجعلهما لسواي قط، كل القوافي ملكنا، لا تقل حرف سقط، واقطع بوصف شعورنا قول العوادل واللغط، فالله يكفي حبنا كيد الحسود، ومن غبط فأنا وأنت قصيدة لا كسر فيها لا غلط، أنا أنت أفصح جملة من غير واو في الوسط. هنا بناء منفرد من قلب بلا قلة، صادت بناعسها الفتان عن عمدي، قلبا تمنع أن يهدى إلى أحد، تمشي الهوينا فتسبي العقل خطوتها، ويتبع خطوة والهانا بلا هود، وتشرق الشمس من أطراف مبسمها، ويخجل البدر إن لاحت على بلدي، ويرتل الشعر ليلا في عوارضها، يلف خصرا أثار الشوق في كبدي، حواسي الخمس سكرى من تغلجها، والطرف نشوان من عذب ولم يلد، أوصل الروض فتانا بحلته، والعمر ينفد في زنزانة الكمد، وألمع العتق مزدانا بروعته، فأكبح الشوق لم أمدد إليه يدي، يا حادي العيس أخبر كل من عذلوا، ما لي على سحرها الفتان من جلدي، جزالة اللفظ من أوتار منطقها، يشنف الصب في مسمارها الغرد، يا لائمية كفى لا تظهروا عتبا، ما لي على عشقها يا قوم من قودي، قلبي يغني جروح العشق منفردا، مذ أغلقت بابها أضحى بلا سند، قولوا لمن سلبت نبض الحشا ومضت، من لا سيرجع قلبي داخل الجسد. ما قبل الأخير: على قارعة الغرام قد يلتقي العاشقان في مخيلة الشاعر فقط، فلا يذهب حسكم إلى بعيد. فقلت في قصيدة بعنوان مدى يقاس بخطة: مرت كظبي شارد تتلفت، والقد منها بالملاحة مترف،
عجزاء قد لفت جدائل شعرها وكأنه لما تثنت مقطف، وأتت تسائلني علمتك شاعرا وبأن قلبك في الحنايا مرهف، وبأن شعرك من عصارة مدنف في كل حرف بالمحبة ينزف. قل لي عن الولهان عن آهاته، عن كل عشق بالمشاعر يعصف، وعن الصبايا هل أسرن خياله؟ ويحي كأني بالتساؤل أسرف، عذرا لقد جاوزت حدي ربما، لكنني بك شاعري أتشرف. فأجبت أهلا بالطرافة كلها، والعذر منك عن التساؤل أطرف. أنا أيها الحسناء سر غامض، إن قمت أوصفه أنا لا أعرف. قالت وكيف الحال؟ قلت متيم وأحس قلبي في ضلوعي يرجف. عذرا أردت أكون مرتاحا فلا تتلعثمي، إن كان مثلي يذرف. فرنت فذاب القلب من نظراتها، وظننته ولها بها يتوقف. يا للدلال وقد بدا كمناهل، منه المتيم باشتياق يرشف. الورد صاغ على الخدود لطافة، بل خدتها من كل ورد ألطف. والثغر شهدا قد تقطر في فمي، والحرف من عنابها مستظرف. والقد مال فذاب قلبي لوعة، الغنج ليس لغيرها يستلطف. وجعلت أسبح في الخيال وإذ بها همست، وما لك في جلودك تسرف. ما سرك المكنون قد حيرتني، أترى جوابك بعد شوق ينصف. فأجبت عذرا لا عليك، وفي فمي همس، وفي الأحشاء ما لا يوصف. يا غادة الحسناء سري غامض، لكنني عن كشفه أتأسف. وأختم بهذه القصيدة: فللوطن الحبيب نصيب من غزل الشعراء. أقول في قصيدة بعنوان وطن يشبه القصيدة: محبوبتي أهزوجة تترنم، هي للجراح دواؤها والبلسم. يشدو فؤادي مغرما في حبها، وبكل حرف لوعة يتلعثم. يمن العروبة والمحبة موطني، شم الشوامخ عندها تتقزم. فارقتها يوما وقلبي مرغم، والروح من أثر النوى تتألم. يلهو النسيم على مراتع عشبها، وبزهرها ثغر الندى يتبسم. الشمس تشرق من مباسم فجرها، والبدر يبصر حسنها ويسلم. يا عابدي يا عابدي دع عنك لومي، إنني في كل شبر في السعيدة مغرم. بسهولها وجبالها وأديمها، وبعشقها قلبي الولوع متيم. وأذوب شوقا حين أنشق جوها، بيدي أحتضن التراب وألثم. وأذوق للأحباب فوق ربوعها، فالبعد نار في الجوانح تضرم. سأعود يوما مفعما بصبابتي بين الخمائل، هائما أتنعم. يمن العروبة والأصالة نبعها، وصغيرها في كل ساح ضيغم. وعريقة يعلو الشوامخ مجدها، عن كل فن تربها يتكلم. من رام يوما أن يشاهد جنة فاق المدائن حسنها وينعم. فبلادنا الخضراء منها قطعة تسعى إليها النائفات وتحرم، وهي الأذية كالحصون منيعة، برجالها الأفذاذ أنا تهزم. قد حدث التاريخ أنا أمة لله لا للخلق قد نستسلم. شكرا للشاعر القدير صفوان البحري. صفوان انت رائع وانت بحر من المعاني الجميله حقيقه، لن نستطيع ان نوصل الى اهماتك